ياسمين، لالا عروستنا، فاقي بركة من النعاس. عيقتي بلا قياس، شوفي شحال في الساعة وانتي مازال ناعسه. ياسمين، مع من كنهضر انا؟ واش ما كتسمعينيش؟ فاقي. واخ انا غنفيقك بزز منك. ياسمين، ياسمين. اوه فاطمة الزهراء، خليني نعس. نوضي تقعدي بركة عليك، واش ما عندكش la fac؟ راك بسلتي بهذا الشيء ديالك. واش حنا يوميا غنبقاو شادين التليفون حتى الصباح؟ ياسمين، خليني نعس عافاك شوية وغنوض. فيقي، نوضي بركة من النعاس، راه بدا الشيء كطلع ليا في راسي، هادشي ديالك ولا كيعصبني. شنو غنوض ندير؟ غتنوضي la fac ديالك، تقعدي، راه كنهضر معاك. شدي شربي شوية القهوة تفيقك بعدا. خليني شوية نعس، لا يرحم لك الوالدين. ياسمين، هادشي ديالك انا طلع ليا في راسي، كنهضر معاك لمصلحتك. نوضي غسلي وجهك ولبسي حوايجك وسيري la fac ديالك. واختي كون كان عندي la fac كون نطلع، ما غاديش نتسناك تجي تنوضيني، واصلا بقيت فايقه مع التليفون. خليني نعس شوية وغادي نفيق. شنو كتستافدي من هاد التليفون؟ الهضرة الخاويه مع صحاباتك؟ ها؟ ولا ياك ما كاينه شي حاجة اخرى هي اللي كتخليك سهرانة حتى للصباح؟ لا لا لا، ما كاينه حتى شي حاجة، كندوي مع صحاباتي وصافي، وانتي عارفه هادشي. صحاباتك، هاد صحاباتك هما اللي غيخرجوا عليك اختي، سمعتيني؟ عارفه شنو كديري؟ راه واخا مدسراك نهار غديري شي حاجة ما غتعجبنيش شوفي وجهي الاخر. وشنو كندير لي ما غاديش يعجبك؟ ما كندير حتى شي حاجة، راه فاش كنخرج مع صحاباتي كيجيو عندي حتى للدار، عاد كنخرجوا كندوي في التليفون مع صحاباتي و les appels راك كتسمعيهم، راك ديما معايا في الدار. قنعتيني اختي بهاد الهضرة، حتى انا غير وصلت لك ال message. ردي بالك لتصرفاتك قبل كلامك معايا، وردي بالك لقرايتك، راه هي اللي غتنفعك. ما تنسايش راه ما عندنا حتى شي واحد، عندنا راسنا وانا وياك، ولا ما قريتيش ما غديري حتى شي حاجة. تفاهمنا اختي؟ تفاهمنا اختي. انت انا عارفه هادشي اللي كتقولي ليا، كون كنت قاري راه غادي نمشي، ما عنديش la fac راني غنبقى ناعسه، ما عندي من نفق ندير. غندوز لك اليوم ما كايناش la fac، حيت انا باغا ندوزها لك. نوضي غسلي وجهك، بدلي حوايجك وجي تفطري. واخا. ما تعطليش. اوف ناري هادي فلت منها. شتي رياض، كنقولها لك، كنقول لك انا اختي راه كتعاق بيا، ما خاصنيش نسهر معاك باش ما يتجبدش لي الصداع ونصبح ناعسه. طلعوا لك في راسك امي. بالسيف وليدي ما يطلعوا لي في راسي، راه كلو تتشوف في هاد الغرار وحاطهم حداك وتامل فيهم. والله امي هاد الحياة ما عرفتها ما انا معاه، تعكسات ما عرفتهاش. واش شي واحد تابعني ولا شي واحد سحر ليا، حتى حاجة ما بغات تقعد. شوف محمد ولدي الله يرضي عليك، انت خاصك تعرف راسك وانت واحد البطل كبير، راه غير الزهرة ولدي اللي ما عرفتوش علاش تعكس معاك هنا، خليتي انت ما عرفتي سحور ولا عين ولا ما نعرف شنو. المهم حاجة وحده هي غنطلبوا الله يحل لك البيبان اللي معكسه. البيبان اللي معكسه امي دارها ما ابا الله يرحمه، جيبنا لهاد القنت هذا منسي، دينا لشي بلاصة غنكبروا فيها ونعرفوا عباد الله مزيان، ساكنين في حي شعبي حنا. ما ياك لاباس عليه. وليدي محمد الله يرضي عليك، غير خلي داك الجبل ناعس. انا كنت صغيرة ديك الساعة ومقلوبه عليا القفه وما كندخلش معاه في ديك التفاصيل. ملي جابنا ملي سمعت انا اصلا باك مات وبقينا في هذا الحي الشعبي، راه حنا كبرنا فيه وكبرتك فيه، ما عندنا ما غنديرو. انا امي راه ماشي ضد الفكرة ديال الاحياء الشعبية، الاحياء الشعبية الناس راه خرجوا منه العلماء، الاساسيد، الاطباء، بطال في حالي، ابطال كبار، ولكن الظروف خلينا امي ساكته. امي غنبقى داوي في بزاف ديال الحوايج، يا ربي يدير لنا شي تاون ديال الخير. دابا انا ما غلبتنيش نمشي ندير شي فراشه حدا الجامع ونبيعو ونشري ولا نبيع الحوت ولا نبيع الخضرة، ولكن بنادم انت بطال اصاحبي، بطال. محمد ال champion du Maroc 4 المرات. ولا على الشيطان يا محمد، هادشي راه ما كيعنيش انك ما تخدمش ما ديرش مستقبل. نوض قلب على راسك، خدم، جمع الفلوس، سير لبرا، قلب على فرصة اخرى برا. ما تعطاتكش الفرصة هنا، ربما برا راه كيامنوا بالمواهب، كيامنوا بالناس بحالك. امي. وكنت برا. هادشي اللي كتشوفي فيه غيديروا لي تمثال ويحطوه ويديروا في الخرزانه، وبنادم يجي ويتصور معايا ويشد معايا السون. ها شنو غرارف كياكل فيهم الصدى. واش عقلتي على هاد الكاس امي؟ عقلت وليدي. انا الزيت وانا فرحان عقلت. وكنصلي. عقلت. هادي champion du Maroc، وغنمشي نلعب في الاولمبيات وغنكحلها وغندير وغندير، ياك؟ عقلت وليدي. مع الاسف ما عندكش ما غادي دير، مع الاسف اش غدير؟ واش انت غتبقى تفكر في راسك وتبقى في راسك وتفكر الماضي وكنت وكنت وكنت؟ قلب على راسك، جري على راسك، ماشي معنيت هنا راه نهاية العالم غتوقف هنا. واش غتبقى بحال هكا تتموت؟ راك باقي يلاه في بداية المشوار ديالك. انا خاصني خدمة بعقلها، خاصني خدمة شي خدمة نستافد منها، فهمتيني؟ عرفتي امي خليني اسمع. انا نبقى نضرب في هذيك الصاك. انا انا واحد الكلمة راه خلاها مولاها، راه قال لك كتبدا بالنعاله تيجيب الله الصباط، فهمتي؟ شوف امي، شوف. هضرتي انا كاع ما عاجباه، باغي ما عرفت فين يوصل، فين وفين وفين. راه الناس كتبدا درجه بدرجة، وانا واقيلا راه كيبان لي هاد الغرارف راه خاصني نحيدهم من هنا باش ما تبقاش كتشوف فيهم وتبقى كتحسر وتبكي عليهم. خليني شغلو هنا. سبحان الله، ما كاينش اللي يدير خدمته كيما خاصو يديرها. اختي الزوينة، صباح الخير، كي دايرة؟ لاباس الحمد لله، كي صبحتي؟ الحمد لله، وانتي لاباس؟ لاباس. مالك كدوي معايا بحال هكا؟ انا جاية كندوي معاك وانتي كدوي معايا بحال هكا، ما فهمتش. مبرزطه مع الخدمة. وانتي مولفه تبرزطي مع الخدمة وما تدويش معايا؟ نعم حبيبتي، اش نحب الخاطر. واه هي في الصراحة راني غادية la fac وخاصني فلوس باش نمشي. اش خاصك؟ كيفاش اش خاصك؟ خصني فلوس. منيتي كتهضري فلوس؟ شحال خديتي من عند هذيك دابا deux jours؟ ودابا انا قلت لك فلوس على اليوم ماشي على دابا. خديتي 5000 درهم خسرتيها في يومين. وانتي عارفه انا كنخرج مع صحاباتي بزاف. فين كتمشي انت وهاد صحاباتك اللي غتخسري 5000 درهم؟ كنفطر بها، كنتغدى بها، كنتعشى بها. 5000 درهم كلها؟ en plus انتي ما عارفاش صحاباتي راه en كيعطيهم plus. والديهم اكثر من 5000 درهم. راه واقيلا انت اللي ما عارفاش اصلك واقيلا منين. 5000 درهم الناس كيخدموا عليها بالشهوره، سمعتي؟ كينوضوا عليها الصباح بكري وكيرجعوا حتى الليل. ما فهمتش انا علاش وليتي كدوي معايا بحال هكا. قبل كنت كنقول لك عطيني حتى مليون كتعطيها لي، ودابا كتقول لي 5000 درهم deux jours عطيتها لك، ومن بعد حيت عيقتي يا ياسمين، عيقتي وديال بصح. انت حتى لدابا عاد جاك عيقتي. راك ما كتشوفيش صحاباتي كنخرج معاهم اش كيلبسوا، فيما كنخرج معاهم كيشريو الحوايج، اما انا راه كنخرج غير باش كنتعشى ولا كنتغدى وكندخل للدار. شوفي راسك ما تشوفيش الصحابات، قلتها لك داك المرة، شي هاد الصحابات هما اللي غيخرجوا عليك معايا. جمع راسك واحد حتى لدابا شوية. عاد كتقولي لي الصحابات، شحال هادي علاش ما كنتيش كتقولي لي الصحابات؟ ولفتيني واحد ال niveau دابا جاية كتقولي لي الصحابات. صح انا اللي دسرتك، كان كيحسب ليا بحال هكا غنعوضك على شحال من حاجة ما كايناش، ولكن كيبان ليا خرجت عليك. سمعي غنقول لك شي من اليوم راه دوك السوارت ديال الطوموبيل راه غادا la fac. اري السوارت. ومن اليوم الكبيده ديالي غتبدا تمشي في الطاكسيات تزاحمي مع الناس وتنتي تسابقي معاهم على البلاصة القداميه، حيت كيبان لي هاد الفشوش ديالي خرج عليك. ما غنمشي لا في الطاكسيات لا في والو. انا غتمشي وكلمتي هي اللي غتمشي في هاد الدار، سمعتيني؟ ما عجبكش حبيبتي هادشي اللي قلت لك؟ عري على كتافك خدمي. ولا حقا نسيت، انت ما كتعرفيش شنو هي الخدمة، ما عارفاهاش كاع باش مسكيه، بركة غير فاطمة الزهراء تضرب عليك الكرفي شنو دابا وتعطيهم لك كتمني صحاح. عليا؟ ما فهمتش. ما كنمنش عليك. لا راه بحال كتمني ما عليا. كنمنش عليك، ولكن كيبان ليا انت ماشي كتشوفي فوق من جهدك ولا من فوق من جهدنا حنا بجوج. ردي بالك هادشي ديالك راه ما غاديش يخرج. ولا لا هما سوارتك خليتهم لك، انا غادا في حالي غنعس، ما كاين لا la fac لا قراءة. ديري اللي بغيتي، راه انت اللي غتندمي ماشي انا. ما فهمت حتى شي حاجة ياسمين، ما فهمت حتى شي حاجة في الدنيا. حياتك كلها فيها فلوس، طوموبيل، خروج، دوران، صحابات. ما عرفاش حتى كيفاش كندير على هاد الخدمة والتماره اللي كنضرب باش نوفر لك كل شيء. ولكن الغلط ماشي ديالك، الغلط ديالي انا. انا اللي فششتك اكثر من القياس. قلتي لا درتي بحال هكا غنعوضك على داك الحرمان اللي حسيت بيه انا في صغري. كاين لا غلط تكالماي. تكالماي، فكري شنو غديري. واحد النهار غتفهم، واحد النهار غتحس. غير شوية ديال الوقت، شوية ديال الوقت يا فاطمة الزهراء وغتعرف. قصحي معاها، قصحي معاها، ولكن ما تخليهاش تكرهك. اش غندير؟ اش غندير؟ فكري فكري فكري، انت قوية، كلشي كيخاف منك. اختك ما غاديش تقدر، ما غاتقدرش تسيطري عليها. لا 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 لا، ما خاصنيش ندير معاها بحال هكا. تكالماي، تعاملي معاها بطريقة زوينة، فهميها ال message، غتفهم كلشي. هي راه كبيرة. لا ما كبيراش، ما عندهاش العقل، ما عندهاش العقل. انتي ولات العقل، انتي قصحي معاها شوية وغادي ترجع للطريق. انا عارفه، عارفه غترجع للطريق، غترجع للطريق. قضية كحلة صح، الله يدير شي تاويل وصافي. واو واو. عرفت فين هي الدرية تسخن هاد القهيوة صح. ما صونا حتى واحد. شكون اللي يصوني لك انت؟ هو وزير تبن. دير واحد زوين اخويا محمد برا وجوله واحد الكار، سير جيب لنا شي وريقه نفتحو شي joint، سير الله يسهل عليك. شنو هو؟ سير اصاحبي بعد مني اصاحبي، سير. شكون باقي كيكمل يصاحبي الحشيش اصاحبي؟ سير اصاحبي بعد مني، دير عقلك اصاحبي. اللهم اخويا هادشي هذا كنسى به همي، كنسى، خليني فهمتي ولا نبقى اخويا مشبعك انت. اش كتنسى بيه؟ اش كتنسى بيه اصاحبي؟ اش كتبقى تخربق اصاحبي؟ سير اصاحبي تريني اصاحبي. شوف اصاحبي السيمو تبارك الله اصاحبي، قول لي يلاه la salle، قول لي يلاه نتريني، قول لي يلاه نضربوا شي جريه. اش بقى عليا اصاحبي نكمي وحشيش؟ سير اصاحبي بعد مني اصاحبي. والله تعالى ما خويا عصام، انت كتبقى تتبع لي بنادم، كتبقى تعيش مع بنادم، انت عيش حياتك انت اصاحبي. هو راه عايش كيتريني، عيش انت، دير شي حاجة، بدل بدل. بعدا انا الجوينات العيبات انت راه والو، بحال القاطع انت. خويا انا باغي نولي بطل، واخر مرة تبقى تقول لي يلاه نكميو، حتى انا باغي نوصل. سبحان الله صاحبي، عادك السيمو صاحبي، هاد الهضرة هادي اللي كتقول دابا كيقولها شا هو. مالكم اصاحبي مالكم؟ انت ساعة عمر طويل، ها وجهي نيش تفاهم انت وياه. فين مشى؟ فيها فريدات. هانيه. هاني. اه. النوارات. كيصبح شي مزيان. انا مشيت la salle الله جيت دابا شوية. شحال عمرك ما كنبقاش كميس. بعد منو صار بقى واحد، واش تبقى تنصح فينا عاوتاني خوت؟ تريني شوية. انا نتريني دابا في واحد الجوان، غنتريني ليه في المريخ. الدراري دوزو بخير. علام هذا. ودوزو بخير اصاحبي، خليكم مع عالم ديالكم. تريني، غادي. تريني. غادي. هو حمق هذا، سبق عليا يلا نكميو يلا. علام سيمو، حق الرب القاسم، شي كان شي حرقه من برا ندبر على راسي مزيان، تما ندير شي la salle. احسن لك اخويا. كنت هضرت مع واحد خونا قال لك كيديروا ديك الرينكات وكيقمروا على بعضياتهم والصرف داخل، انا كندورو هنا بحال المسطين. ودخل عليها اصاحبي، مالك دابا واش كتفكر؟ علامة تا عصام اصاحبي، تبان لك ساهله زعما، ها واحد جوج ثلاثة يلا قهوة ما عندناش باش نخلصوا. ومالك دابا مقلق اصاحبي؟ مابقاش تقلق اصاحبي، واش خاصك شي حاجة؟ انا عندي واحد 20 درهم غنخلصوا بها قهوة ديالي انا وياك. دابا انت كتبان لك هاد 20 درهم اللي عندك انت غنشربوا بها جوج قهوات وسالا الفيلم، ترى غيبدا فيلم ديال النهار. الصبر وصافي، ولكن شوف انا تايق فيك بطل اخي. بطل اش غندير؟ كديهم. وانا بطل اش؟ وانا كندور هنا. الصبر الصبر. كنت في الغربة قلت لك خليني ساكت، خاص سيمو كنا مهلين فيا انا وعندي la salle وعاطيني وفرحان. الصبر اخويا. شنو ضارب 4 champions ديال المغرب وكنت فرحان باش نمشي للاولمبيات، ولكن انت الزهر ما كاينش. السلام عليكم. الصبر وصافي، ما تبقاش مغير وبرزت راسك. باش تقضي معايا واحد الغلط. فين هنا نيش؟ نمشيو نقضيو هنا ونمشيو. يلا. ضرك قهوة شكرا. وهذا نرجعو ثاني القهوة. فين غنمشيو؟ نبقاو حنا نكبروا في قهوة. هو قول لراسك. هذا نديرو قهوة ونخلي لينا. صافي خليها لي، ذاك الحمق هذاك غيجي. ورق لي يدي جايب لا طوموبيل مالك؟ رياض. سلام، بخير؟ كلشي مزيان؟ كلشي مزيان، مالك؟ الحمد لله. طرا لي مشكل مع اختي عشية، هاد الايام مزيراني بزاف، ما فهمتش علاش. واش جايب بلا طوموبيل، مالك؟ ودابا انت عمك الطوموبيل، انا كنقول لك طرا لي مشكل مع اختي وانت كتقول لي الطوموبيل، حنا دابا في الطوموبيل. لا انا غير حيت كتشوشت عليك، حنا كنشوفي حنا راه ما عندناش الطوموبيل، غير حيت تشوشت عليك وقلت زعما كما تكون داير شي كسيده الله يحفظ ولا شي حاجة. وباينه ما همكش الطوموبيل، ملي اول حاجة سولتيني عليها ما قلتيش لي شنو المشكل طالع مع اختك، راه باينة ما همكش الطوموبيل. دابا اسمع حبيبه، دابا حيت علاش دابا حيت كاينه الشتا، كون قلتي لي كون جبت معايا الطوموبيل ديالي. ودابا راني كنت خارجه مشيت عندها وقالت لي راه دوك السواد ديال الطوموبيل، ما عرفتش واش واصلها شي هضره ولا في راسها شي حاجة ماشي هي هذيك. المهم صافي عطيتهم ليها وخرجت من الدار. الله يلا حشومه، خلاتك تجي في هاد الشتا هادي. زعما انت كتقولي لي زعما راه اختك حنينه فيك ومربياك ومدلعاك، حشومه دير فيها بحال هكا. ما واقيلا ما عرفتيش ليها، فهمتي؟ كون كنت انايا مربياني اختي ولا خويا نخرج في طول. رياض بارك عليا بلا ما تزيدني، انت ما عايشش معنا باش تعرف داكشي اللي طاري بيناتنا. اذا دابا انت هاد الهضرة غير زايدة ناقصه، انت ما عارفش اشنو جاري ولا اشنو طاري. انا ما بقاش تفرطاني الفلوس وتخليني نخرج مع صحاباتي ولا تشري الطوموبيل ولا تشري لي التليفون ولا شنو. راه بقاش كيفاش كتعامل معايا، انت ما عايشش معايا في الدار. ياسمين فاش كتكون عندك في الزنقة راه ماشي هي ياسمين ديال الدار. ياسمين انا راه ماشي زعما قصدت باش كنحرجك على اختك ولا شي حاجة، ولكن غير حيت توحشتك وتخلعت عليك، هذاك الشيء علاش تعلمت معاك بحال هكا. سمحي لي يا حبيبي. ماشي مشكل، حتى انا كون ما توحشتكش ما كنتش غنجي. انا جبتك معايا الكوكيز اللي كيعجبك. شكرا. نتمشاو؟ يلا. قولي لي مشيتي la fac الصباح؟ حرام كتقولي انا مع صحاباتي. واخا والله لا بقيت فيك، واخا بنت الحرام انا غنوريك هادشي كله، والله لا بقيت فيك. ضحكي عليا انا خارجه مع صحاباتي جاية مع صحاباتي، انا غنوريك هاد الصحابات وتخيل هذا شكون هو، لا ياكل لها دماغها ونوليو عاوتاني في شي فضيحة. واخا ياسمين حسابي معاك هو الاخر، ما غنهضرش دابا ولكن والله ما ندوزها لك، حسابي معاك هو الاخر. قول ليبي والدرب. سلام، هاني مزيان. انا سيري. الله يحفظك. هيك لبيبي. يسهل عليك اخويا شي 100 درهم، خوك راه واقف. شحال من مرة غنقول لك اصاحبي راه كاينه 25 ما كايناش 200 درهم. ديما كنجي عندك العيبات راه كنشد راه كنقرض وكنبقى، راك عارف هذوك الكليمينيات اللي كيقراو معايا، كندبر على راسي انايا. خوك انا خو الليبي الله يحفظك. ولكن بيني وبينك جيتيني دري زوين وفي شكل انا غنتعامل معاك. شو وجهك عشيره الله يحن عليك. هكا دابا الله يسامح. الله في جيبك. مدعوقه شوية. صافي بلا ما ماشي. نروح هاد الو الو الشيخ الله يحفظك ليا والله الا بخير. مرحبا. اقول لي الوقت وامتى وفين نكون عندك، صافي ما يكون خاطرك. يلا هو لما نقول معايا بحال هكا قول لي خويا الليبي. انت واقف الناس سير استحبي ولا استحبي سير تحرك الساعة زدنا وسير استحبي مرة اخرى الساعة. اول كاين شي لعيبة كنمشي تما ونعرف. الله يخرج هادشي بخير وعلى خير. بلان هذا ويلي ويلي خويلي الكروه ديالي ولا انا اللي كنخدم فيها، ندير العاقه نضرب شي طيماكس عن رمضان ندوزو ناضي بالليل. يا ربي تيسر فيها يا اجي اش هاد البروج تصرف، حنا اللي غنبقاو نتسناو فيه، باش غنبقاو نتعطلو حنايا يبقى يعطل فينا حتى الوقت اللي بغا هو ويجي من جاي. شاف دابا يجي غيكون مع الطريق، اصبر الشاف هذا هو وقته، ها هو جاي. الشاف اسمح لي تعطلت عليك، صوني شي ليك شي لي يجي عندك ما كاين باس. ما فهمناش حنا هادشي ديالك، والله ما فهمناه. حنا نعطيوك سلعه تكميها ما تفرقها ما تبيعها، حتى كيجيو عندي انا يبداو يقولوا لي حق راه سلعتك كدور فابور. شاف علاش درت انا والله ما كاين هادشي. انت شوف هو حق الله العلي العظيم راه جيتيني عزيز والله اخويا تنجبد عليك. يلا سير شاف كشري ما تفوتنيش الشاف، ما ما عندي غنفوتك، سير لداركم تنعيط لك. شوف ما عنديش فين نمشي الشاف. وتجمع الله راسك، يحفظك، الله وجمع يحفظك. راسك ملي نقولك جمع الله راسك يحفظك جمع. الشاف، الله يحفظك. دويت معاك راه غنولي سالخك، سير بحالك. الشاف الله يرحم لك الوالدين. وشوف ودويت معاك تدويت معاك راه والله اخويا ما طلعتش لداركم ويقولوا لي راه ما كاين في داركم تنتفاهم انا وياك. الشاف فين غنمشي؟ الله يرحم لك الوالدين. غنعيط لك غتجي تخدم، دابا ما كاينه خدمة، سير لداركم. نقول لك انا غنمشي. سير لدارك. شاف كتعجبني الفيلم والله العظيم. وليتي عاطيها الكران انت نتايا، سالينا منو نبداو معاك انت. يلا دور démarrer، زيد حيد من هنا غنقويك فين هنا. يلا هي الاولى. شاف على سلامة. الله يسلمك، لاباس؟ كنتسناك حبيبتي. اليوم قلت مع راساتي توحشت اختي الصغيرة، نجلسو ensemble نديرو شي فيلم نتفرجو. كتسناني؟ ما مولفش ليك، شنو طرا؟ صباح حبيبه ديالي قلقتك مني وبقى فيا الحال. عرفتي شنو ديري؟ شعلي الضو وجي جلسي حدايا. اجي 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 اجي. اخبارك؟ انا ما دايركش اختي، انت راكي بنتي، انا اللي ربيتك وما بغيتكش تبقاي مقلقة مني. وراني عارفه هادشي اصلا من صغري، فاش كبرت لقيتك انت، راه ما لقيتش شي واحد من غير اختي. انا هاد الحساب انا وياك ما بيناتناش الاسرار. لا ما بيناتناش الاسرار، علاش كتقولي هكا؟ ما مولفاش ليك. والو، غير ما كنبغيش شي حاجة تعاديك وصافي. قولي لي كي داز نهارك اليوم؟ خير، واخا قلقتيني في الصباح ولكن ماشي مشكل. والو، بغيت نصالحك اليوم. خرجت مع صحاباتي وهما اللي خلصوا عليا. مشيتو؟ مشينا جلسنا في واحد الكافي فطرنا فيها، ومشينا تغدينا وعاودنا مشينا للكافي. علاش كتسوليني هاد الاسئلة؟ ما مولفاش لك تسوليني في حال هاد الاسئلة ولا غير اليوم؟ بصحة والراحة. كنسولك هاد الاسئلة غير باش بالي بقى مرتاح من جهتك. راكي عارفه هاد الوقت اللي ولينا فيه ما خاصكيش تثقي، surtout في الصحابات، حتى شي وحده ما غتبغي لك الخير قدي. وانا حيت انا واختي ما بيناتناش الاسرار قلت نسولك سؤال عادي وانتي جاوبتيني. المهم غير المرة الجاية ملي تبغي تمشي لشي بلاصة عودي علميني، على الاقل نعرف اختي الزوينة فين كاينه. واسمحي لي الكبيدات ديالي الا طولت عليك الهضرة وكثرت عليك الاسئلة، غير حيت انا عندي الزين ونخاف شي واحد يطمع فيك ولا شي واحد يتفلى عليك، ولا انا ما من حقيش نخاف على بنيتي. من حقك، ولكن جاتني غريبة شوية حيت عمرك سولتي. normalement مولفه كتدخل من الباب كنلقاك ناعسه. ماشي مشكل حبيبه ديالي، اعتبريها اول مرة واخر مرة نسولك هاد الاسئلة، مادام انا وياك ما بيناتناش الاسرار صافي. ايوا كنتمنى تبقاي هكا، ماشي في الصباح تجي تفيقيني وتغوتي عليا بحال بالعكس حبيبتي، سيري تنعسي، تصبحي على خير. انا غنمشي، عافاك خليني نعس غير شوية في الصباح. ما عندكش la fac؟ لا ما عنديش. واخا ياسمين، وليتي كتخبي عليا، يعني كديري شي حاجة ماشي هي هذيك. انا غنعرف كلشي بطريقتي، وغنشوفوا هاد السي فلان اللي كنتي معاه شكون هو. يا ربي اش غادي ندير مع هاد الدريه هادي؟ كل نهار بفيلم جديد، فين غيخرجنا ما عرفتش. تكرمي كيف ديما باش تعرفي كيفاش تصرفي. سيمو كي داير؟ بخير مزيان. ممكن نسولك الله يحفظك؟ فين؟ هاني بخير. بحق. ضروري. مزيان الله يحفظك. مان قول لي راه شرا لي الوالد هاد الليغات هادو. منين؟ من الجوطي اخو، بغيت نديباني بهم وكذا. شوف لي واش مزيانين ولا لا. شنو نقول لك، هذا ماشي ديال ال boxe. ياك؟ لا. الحالة ضعيفة اخويا السيمو، اش ندير انا؟ راه بطال اخويا، تنبغي نلعب ال boxe كذا، الحلم ديالي نوصل شي لعيبة زوينة، ولكن الحالة ضعيفة اخويا. اسمع شنو نقول لك. شبت بالحلم ديالك. لو بغيتي تولي بطل غتولي بطل، واخا يكون الفقر واخا ما شنو هو يكون. حتى انا ملي كنت قدك كنت كنحلم حلم كبير، غنلعب مزيان، نجيب بطولات، انت كتشوف كلشي على عينك. فهمت. ولكن كما كيقولوا انت لقيتي بعدا باك جاب لك هاد الليغات، انا ما لقيتوش باش يجيب لي هاد الليغات. دابا اخويا بزاف ديال الناس تيقولوا لك دابا انت راه بطل وما داير والو في حياتك وكذا، فهمتيني؟ ولكن شكرا على هاد النصيحة هادي، راه حتى واحد ما يقول لي من غيرك اخويا. شوف. الهضرة هادي حاجة ناقصه، هضره الناس ما عندنا ما نديرو بها. سير تريني مع راسك. دابا اخويا السيمو مزيانين هادو ولا لا؟ واش غنقول لك؟ انت بعدا لقيتي هادو ديباني. انا هاد ديبان بعدا ديبان زوينين. الله يحفظك. ولكن عندك تضرب بهم شي واحد وحده. لا ما تخافش. ما تضربش بنادم الزنقة. لا ما تخافش. الرياضة اخلاق. كون انا اخي السيمو. سير ساعة والله. سير الله يحفظك. سير حتى العشية دوز عندي لاصال نعطيك شي باندات. صافي شكرا الله يحفظك. بهيجة بهيجة. لاله بهيجة بخير؟ الحمد لله لاله فاطمة الزهراء. بخير الحمد لله. بغيتك على واحد الموضوع ضروري. ايه مرحبا، الله يسمعنا خبر الخير. كنتي قلتي لي ولدك بغى يخدم، واش بغى يخدم عندنا شيفور وفي نفس الوقت يرد البال لياسمين. ايه لاله فاطمة الزهراء على الراس والعين، مرحبا. صافي عطية l'adresse ديالي وصيفطيه ليا، قول لي بغيت نشوفو اليوم في العشية. واخا بنيتي فاطمة الزهراء، الله يرحم لك الوالدين، كيف ما فرحتيني انا بغيت ربي يفرحك ويسر امورك، الله يخطيك. صافي قولي ما يتعطلش عليا. يلا بسلامه عليك. بسلامه بنيتي، الله يفرحك، الله يخطيك. الله حمدتك وشكرتك يا ربي اللي محمد دابا غيسمع هذا الخبر غادي يفرح. نمشي نقولها لوليدي نفرحو. يا ربي حمدتك وشكرتك. وصافي في العشية نتشوف. صافي كون هاني. يلا السلام عليكم. فين محمد؟ هاني مزيان صحيحه. اي لاباس. مالك اصاحبي شنو؟ والله تا فرحان اقسم بالله. علاش؟ فيها واحد البزناز اخويا كان شاد واحد الكروه مليحة داو، راك عارف دابا داو شكون اللي خاص يعمر البلاصة؟ السبع. انجاز. ايوا انجاز اخويا، الفلوس تدخل. عندي دابا واحد la paye. الله يهديك اصاحبي. واحد la paye ناخذ بها سليعه ونخدم. دابا بالرجل تمشي معايا. فين نمشي معاك؟ محمد لعب واحد ال ring اليوم في la salle. ring؟ بادر هاري. سير السبع عاد مني، خليني نمشي نشقى على راسي. ونمشيو سبع نتفرجوا فيه، سبع خصنا نعاونوه، سبع نشجعوه. والله اخويا عالم تا حق الله، وعيش حياتك اسع، سير تريني انت اسع. راه بنادم كيمشي كيتريني كيشد صحته، انت شنو كتستافد؟ مشي تتفرج فيه زعما يعطيك يقسم معاه. والله تا عالم اخويا انت اقسم بالله. سير اخويا خليني نمشي نشقى على راسي. سير خويا داك الدري كنشوف فيه بطل، راه ما فيها باس اصاحبي الا مشينا صاحبي شجعناه صاحبي وعاوناه، حتى هو يحس براسو راه مع ناس مشجعاه صاحبي، راه واخا ما تعاونو بشي حاجة صاحبي بديك التشجيع صاحبي. الفن. والله اخويا شي علامك بنادم كيدير الفلوس اصاحبي، واش هاد الحالة عجباتك اصاحبي؟ بنادم اصاحبي كله طوموبيل، شوف كل دار ولاش عندها طوموبيل. ساهله دابا انت، دابا صحابك حياة، انت دابا تفكرتي في داكشي اللي بغيتي ديرو راه تمشي للحبس اصاحبي. اخو والله ما ندخل عليا قرعه يا نمشي للحمام. المهم جيبي عامر، غنقول لك اجي نزيدك واحد الحاجة. واش هذا يعطى بدر هاري؟ سير السحبه راه باقا معاه، فاش نرونا وندخل بشي طيماكس هنايا عاد تجي الهضرشي. بقى مشبع ليا داك boxeur، خليتولك ان شاء الله. دابا كيفاش كتقول لي يلا؟ انا راه باقا ما قلت لها والو، انا يلا غادي نقول لها، حتى غادي نخرج وغادي نقول لها، اصلا ما عارفاش كيفاش غادي نقولها لها، وراهي مزيراني هاد الايام ما عرفتش علاش. صافي واخا دابا نقولها لها. ما فهمتش غير انا وياك في الدار وكتسدي على البيبان. شوية ونصوني لك صافي، تجيب لي داكشي اللي قلت لك. بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع. شنو هو هذا الموضوع عاوتاني؟ عندي لك واحد الخبيرة غتعجبك. لا الهضرة واش عليا ولا عليك، وزيدون حتى انا بغيتك في واحد الهضرة بغيت نقولها لك. هاي صراحة خاصني نبدل اللون ديال شعري. قولي لي نبدا انا موضوع ولا شنو انت؟ bien sûr انت الكبيرة، اذا انت اللي غتبداي الموضوع. هاي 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 على اختي الزوينة، تقول اختي ما كنحترمكش. سمعيني يا لاله، حيت انت عزيزه عليا بزاف وحيت كنخاف عليك اختي من الناس ومن داك السوقان العوج اللي كديري. ياك دابا وليتي كتعايري لي السوقاني. وصراحة انت اللي كديري داك السوقان ديال الطوموبيلات تساطع. ماشي مشكل، يلاه غادوي. المهم ما علينا، على لا جاتني واحد الفكرة لي يا اختي الزوينة، وعلى الله تكون شي حاجة زوينة تفرحيني بها. ياك ما غتبدلي لي الطوموبيل؟ شي هاد الراس عندك خاوي فيها الطوموبيل، شي حاجة احسن من هاد الشيء، وغنخليك قدام صحاباتك في la fac طلعي قرايد. واش وقتيني؟ يلا قولي لي هاد الحاجة الزوينة دغيا، راني ما بقيتش قادرة نتسنى. سمعي الهبيله، لقيت لك واحد الشيفور غيولي يديك ويجيبك la fac ويرد لك البال، واي واحد قال لاختي شي كلمة ما تعجبهاش يفرجو. اش بان ليك؟ شيفور؟ انت كيفاش شيفور؟ واش انت منيتك؟ واش انت شوية مسطيه كتقول لي شيفور؟ منين جاتك هاد الفكرة؟ وشكون وصل لك اصلا هاد الفكرة ديال الشيفور باش تجي عندي انا وتقول لي غندير لك شيفور؟ اش هاد الاسلوب كتهضري معايا بيه؟ نسيتي واقيلا راه انا اختك الكبيرة وفي مقام امك وانا اللي مربياك، وهاد الشيفور اللي ما عاجبكش غادي يجي وهو اللي غيديك la fac وغادي يجيبك وغيرد لك البال. وعلاش الشيفور؟ ماني انا اصلا شنو كندير؟ ما كنشاوركش، انا كنهضر معاك كنعلمك، واخر مرة تهزي عليا يدك ولا ترفعي صوتك ولا ما غاديش يعجبك الحال، راه كتنساي راسك مع من كدوي. واش نية الحبة كتقولي غنجيب لك الشيفور؟ كيفاش الشيفور يمشي معاك فيما جيتي la fac؟ ردي بالك لهضرتك، شناهي هاد اللعيبة؟ انا راه ماشي خلصت عليك فلوس صحيحه باش تقراي وتهضري معايا بهذا الاسلوب. الصراحة غلطت فاش دويت معاك هكا، اسمحي لي ما غاديش نعاود، وخليني انا نقول لك اشنو عندي. زيدي اشنو عندك. بغيت نسافر مع صحاباتي. نعم حبيبتي، بغيت نسافر مع صحاباتي. منين انت وليتي كتسافري مع البنات؟ واش انت ما كتقاديش من حاجة لحاجة؟ حتى كنقول درتي عقلك وانت مازال عمسطيه وحمقى. ردي بالك ياسمين، هادشي انا راه ما غاديش نتحملو لك وما غاديش ندوزو ديما. ما فهمتش علاش كتغوتي عليا بحال هكا. وزيدون ياك ديما كنخرج مع صحاباتي وكنسهر معاهم، شوية جاك غريب في السفر، كاع البنات كيخرجوا كاع البنات كيسافروا وانا نبقى حداك ديما. شتي قلت الايام ما كتغوتي عليا وليتي باغا تحكمي ليا في حياتي، ما فهمتش انايا. تبارك الله عليك، هادو ما ترابيه فيك، ماشي كتهزي عليا في يدك وكتعلي عليا في صوتك. سمعيني غنقول لك من الاخر، شي هاد السفر نسيه، مسحيه من دماغك، ولا كان على الشيفور من غدا من هاد الوقت غيبدا خدام معانا وغيديك وغيجيبك فين ما بغيتي تمشي وغيرد لك البال، والهضره سالات هنا. ولكن انا راه مازال ما ساليتش هضرتي، خليني نكمل هضرتي. بالنسبة لي انا ساليت هضرتي، ولكن انا مازال ما ساليتهاش. فاطمة الزهراء vraiment عيقتي عليا بزاف. بركة بركة، مش قادرة انا نستحمل هاد الشيء، راني باقا صغيرة، باقا باغا نعيش، باغا نخرج، باغا نسافر، باغا ندور. انا ما باغاش هاد الشيء اللي كديري ليا فيه. وزيدون ما كبرتيش في هاد الشيء باش توصلت لهاد l'âge عاد وليتي باغا تحكمي فيا انت كيفاش بغيتي وتمني عليا بداك الشيء اللي كديري عليا. وزيدون كيفاش انا راه ما كنحبش معاك، خليني نكمل هضرتي. كتمني عليا بزاف بحال ما عرفت شنو كديري ليا. علاش؟ حيت ما تربيت بلا والدين ولا حيت كبرتيني انت؟ الله يجازيك بخير، ولكن ما تستحكميش فيا انت كيفاش بغيتي، حيت حيت انا وليت responsable على راسي. سكتي، سمعيني سمعيني نقول لك هاد الهضرة كلها اللي قلتي غندير راسي ما سمعتيهاش، سمعتي؟ وهضرتي اللي قلت لك هي اللي غدار، ولا ما عجبكش الحال غتخرجي مني واحد فاطمة زهره عمرها ما شفتيها. ضربت عليك تماره، سمعتي؟ وكبرتك، انا راه امك ماشي اختك. محمد، محمد اوليدي، شوف محمد، شي من بعد ما دعيت معاك وتضل كدعي وهذا الشيء اللي كنتي تمدمر فيه وهذا الشيء، الحمد لله ربي استجاب للدعاء ديالنا، الحمد لله. شي فلوس نمشي لبرا وتصنت ليا دابا، ودابا كتريقل عليا، وانت كنتي باغي تخدم وكتقلب على الخدمة بالريق والناشف، دابا راه ربي حقق لك هذاك الحلم وجاب لك واحد الخدمة على مزيناتها. شنو اجي شي خدمة في شركة؟ لا ماشي شركة، شي دوك الناس اللي انا في الصغر كنت خدامه عندهم. واش بغيتيني امي نمشي نخدم عندهم jardinier ولا شنو كاين؟ مالك اولدي بحال هكا؟ مالك انت مالك عصبي وباغي الكلمة اللي تقالت كدير عليها، تصنت وطلق النفس فيك حيد عليك هاد العصب. انت تفرجي بحال ال combo ديال محمد علي. تصنت ليا ما تبقاش تجعرني. الزبالة ديال الفلوس. دابا عاوتاني خاصني فين ما نبغي معاك شي حوار ندير انا وياك combat باش يلاه نقنعك وتسمع ليا. تصنت الله يرضي عليك. واه شي قلت لك دوك الناس اللي كنت خدامه عندهم في الصغار ياك، قال لك بغاو اللي خدم عليهم chauffeur و garde corps وخدمه زوينة وغيديروا لك ثمن زوين، والناس راه هما الله يعمرها دار ويتهلاو فيك، راه ناس الله ما نعاودش لك عليهم. بلان ها شنو نولي عساس انا ولا شنو؟ محمد وليدي، وانت خلي دويت معاك بالغمزه وقلت لك dépanner بالنعاله تيجيب لك الله الصباط، جمع فليسات وسير ديك الساعة برا، وما عرفتي ربما هاد الخدمة نعاله متقوبه ديال امي تيجيب الله الصباط، امتى يجيب الله الصباط هذا مع هذا؟ وخليني يا امي ساكت، خليني ساكت. تصنت اوليدي راه غدور تاتعي وما غتلقاش احسن من هاد الخدمة. انا نقول لك اللي كاين، هادي بعدا في دار وخلا مولات داكشي اللي كيبغي اللي كيعجبك حتى ديال تبان الصحة وداكشي. لاباس عليهم؟ لاباس عليهم. oui لاباس عليهم، ماشي لاباس عليهم، يبرعوك ويتهلاو فيك، وربما هما لا شافوك انت خاصك شي حاجة هما يقدروا يساعدوك ويصيفطوك برا. حلفي بالله. والله ما نكذب عليك وليدي. affaire هادي affaire مسوق، راه كون ما كانتش ما غاداش نجي عند ولدي نقول ليه. شحال من وحده كتقول لي عمرني جيت عندك قالت لك شي حاجة. شدي la garde الوالد. ها الله هو غيبدا يعطيني العين يا ودي سير إيه امي ايه gauche دابا شنو نقول للدريه؟ امي ما خصني غنهضر مع الدراري صحابي واش غيقولوا لي؟ ويلي على الدراري صحابي، واش كاين شي واحد كيبغي لك الخير؟ ها انت ما عرفتي الدقة منين جاتك، واش من عند صحابك ولا من عند احبابك ولا من عند من جهتك؟ جاتك الخدمة بيا امي، بقاوش من قلوبي. تمر قلوبك هما القهوة. جرب دابا جيب صاحبك اللي غيتمر قلبك ونقول ليه الخدمة وتشوف غيسبقك ويمشي ليها. جرب نتحداك سير جيب لي واحد. شدي la garde، شدي غتمشي ولا ما غتمشيش؟ انا غنضرب. غتمشي ولا لا؟ غنمشي. غتمشي؟ يلا انا غادي نقول لك هادشي. لا ما تقولي لا والو، صافي غنقاد الامور، نمشي نتانتك وندبر شي حطيطه ولا لعيبات الويده صافي ونعيط لك صافي. انا عندي واحد الفليسات انا خازناهم، غنعطيك سير شري بهم شي حطيطات وسير الله يسهل لك. عندك نسمك تقابل البوني وتخلي امك. هو دابا غادا تضحك لنا الايام. تعطلت يا صاحبي. فين اخي؟ غنتسناو فيك اصاحبي. بلان مالك بغيتي انا الاخبار شنو غتشوف لي نشاط وفرحان ماشي انا الخاوي. دابا قول لي دابا فرحني. كنت خارج جيت طلعت للدار ريحت نتفرج في واحد الماتش ديال علي كلاي صافي. انت راك عارف اليوم كان ال plan ديال la salle غنمشي كاين واحد الرين واش فاتحني الوالد في هذا الموضوع. شنو؟ عطنا خديمه اسيدي. ويل تصور القضية احسن حاجة غتدخل تجمع فلوس الغربة تما مع الكيسان ديبلومات بنادم صافي ديك الساعة غيهرب ليهم. شد la garde اش بالك صافي مشات ناضيه plan. وقول لي بعدا شنو هي الخدمة؟ chauffeur و garde corps. شيفور؟ تا واحد باغي يولي business وواحد باغي يولي شيفور، اش بغيت تولي كليب؟ كيفاش كليب فهم؟ دابا انا غنولي كليب زعما تا garde corps، غنولي خارج وصعيب صافي. جيب كلاب لاض. وشنو هي هادي؟ ماشي كليب؟ يوليو يسخروا فيك ويوليو يسيروك، جيب هادي وصلنا هنا. نضربك نبواك والله. تا شنو مسطي ولا ما قلت لك؟ بيسخروا فيا حتى غنمشي نطلق عليهم الصاد ديالي. خصني نمشي نانتك عندهم الحياة بالباله رون عليهم. هادي خديمه جا من الله، فهمتيني؟ انا بحالك في نفس الدماغ. تخيل معايا بطل قد الخلا غتولي garde corps يولي بنادم يتحكم فيك. ولكن واحد ال plan دابا الوالدة كتعرفهم، يعني ما فهمتيني، ما يسيرونيش ما تتهم. اش بالك؟ واخويا الا كنتي مرتاح اسير اخويا، انا شنو نقول لك، ما نزيدك على الخير، ولكن لا يكون عندك هدف اخر غدير. ماشي تبقى تقول لي انا نبقى جالس معاهم تدير السينام ولا تجمع الفلوس، لا l'entraînement نجمع الفلوس ندبر على راسي صافي ونمشي للغرب. اش بالك؟ مشاش ها plan، هذا plan affaire. اش بالك نمشي عندهم بحال هكا؟ خصك تبربز اصاحبي. مال بحال هكا؟ راه يحشروك بحال هكا صاحبي، يجريو عليك. السيرفيت ما يبغيوهاش. واش garde corps اصاحبي؟ عرفت شنو garde corps؟ خاصك صاحبي تكون ضارب شي حطه صاحبي تبان classe. صافي نضربو شي تريك وشي كاسكيطه وشي سيرفيت ماشي نضيضرات كدا. حتى النضاضر لا، ما عنديش مع النضاضر انا. النضاضر كيقمعوا البشر، كيدخلوا لك راسك في وجهك. المهم تبان واثق. ودابا كاين دابا المشكل فين هو؟ فين كاين؟ منين نجيبوا اللبسه اللي تمشي بها؟ تا عطاتني الوالدة واحد اللعيبة. شحال؟ واحد اللعيبة. انا بشي واحد حميد ندخلوا عنده المكازا وندبروا على راسنا. ولكن انا نلبسك على ذوقي. عرفتي حتى عصام اخويا كيطيحوا لك شي افكار، كنعرف منين كيطيحوا. زيد اخويا زيد. تعال صاحبي، واش غنبقاو نتسناو هنا؟ راه الناس كيتسناو في سلعتهم. الو ابي ما يساليو القماقم هادو وندوزو عندك. يلا الله يسر، سير الله يعاون. شوف عيطتي ليه؟ عيط لك. اشنو اش قال؟ شوف انت سخرتيني لديك اللعيبة قدالك وعيطتي ليا قلتي جي عندي. نعم الشيف. حنا خلينا من السلعة، انا راه معيط لك هنايا على ود ديك خيتي اللي كدور تشويها. اش بغيت تشوهنا؟ كلشي عارفك معايا، تبقى تدور لي انا مع الدريات في الزناقه ولا؟ انت الشيف اللي قلتي لي بقى معاها والنساء خلات تعلق بك، وداكشي اللي كتقول لي راه كنديرو. درت شي حاجة ماشي هي ديك؟ وييه قلت لك بقى معاها وسير دور معاها، ولكن ماشي باش تتعلق بها. دوك العائلة راه كنعرفهم انا مزيان اش كيسواو، فهمتيني؟ فهمتك الشيف. دابا شنو هو الحل؟ حل واحد لك. اما هو غدوز عليه وسالينا. الشيف انا راه كنتسنى الوقت المناسب انا اللي كنقول لك سالينا سالينا، هادشي علاش عيط لك انا هنا. واخا الشيف ما يكون خاطر. الله يرضي عليك. وانت امتى بغيتي الشيف؟ شوف غنعطيك مهله سيمانه، من هنا سيمانه نسع الاخبار. ياك ما وليتي كتبغيها؟ ها قول لي. الشيف لا ما كاين لا بغيان لا والو، الدريه راه ولات مزيره اختها مابقاش كتدخل la fac، ودابا تقريبا شي 3 ايام ولا 4 ايام ما شاش في la fac. داكشي علاش جاتني شوية الدهشة من قلتي لي خاصك تصفي عليها. انت هذيك الصغيرة حنا عارفينها، اختي الكبيرة انا اللي غنعرف لها. انا دور قلب على راسك، الله يرضي عليك، دور قلب على راسك. سيمانه عندك نتفاهموا. حتى جيتينا الشيف عيط ليها. سير الله يرضي عليك، يلا حيد لي من هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكون؟ بلا شك هذه الدار ديال ياسمين، انا صديق ديالها كنقرا معاها في la fac. مرحبا بك، دخل. راك عارف مع الجيران وحنا ساكنين غير بنات بوحدنا. بسم الله. مرحبا بك. تشوشت عليها وما شفتهاش شحال هادي في la fac. شنو كاين؟ عيانه شوية، مريضه، ما كعارف مع هاد la grippe دابا راه كلشي عيان. مريضه مع les examens. ما عندنا ما نديرو، ماشي مشكل، les examens حالهم ساهل. ولكن هادشي خصك تقولوا لهم لا؟ علمتهم في الادارة. قلتها لهم؟ حيت كاع البروفات كيسولوا عليها. كاع les profs. ها انت دابا جيتي لعندنا وعرفتيها مريضه، الا سولوك هاد المرة les profs قول لهم راه مريضه مسكينه، ما قدراتش تحضر. زعما حتى الدرجة ما قدراتش تحضر؟ ما قدراتش تحضر وما غتقدر تشوف حتى شي واحد، حيت راك عارف la grippe كتعادي، وانت ما يمكنش نخرجوا عليك حتى انت ان شاء الله ما يمكنش. اسمحي لي جيت بيدي يا خاوين، كيسحب ليا زعما راه غادي تكون غير زعما بوحدها. لا ما كنت جاكا، لا عرفتش بلي غتكوني معاها في الدار انت. نقدر نشوفها؟ مريضه ما تقدرش تشوفها. مريضه d'accord. تقدر عافاك تقولي لها تشعل غير التليفون ديالها باش pourquoi نقدروا نصيفطوا ليها الامتحانات في التليفون بطبيعة الحال الا بغيتي. Comme quoi؟ Pardon، comme quoi. تليفونها خاسر. الا بغيتي نعطيك numéro التليفون ديالي وصيفط لي اي حاجة. D'accord واخا. التليفون شنو وقع لي؟ واش طاح لي في الماء ولا شي حاجة؟ حيت انا عندي واحد صاحبي في درب غلف كنصايب عنده التليفونات، ماشي مشكل. ياسمين راه الصديقة ديالي. اسمح لي، الا احتاجنا شي حاجة غنمشيو عند les profs ديالها. شرفتينا. شنو سميتك؟ شرف ليا، رياض. رياض. السمية ديالك؟ ما كاينلاش تعرفها. ما كاينلاش. نهارك مبروك، الله يجيب الشفاء لياسمين. يا ما قلتي لي بلي راه مريضه وانا عارفك بلي انت ما مريضاش، هادشي كامل دايرة اختك. واخا ما بغيتيش تكلمي عليا، انا عارفه بطريقتي. سي رياض واخا انا غنشوفو شنو من وراك شنو من تحتك. السي رياض. هو تعرف بشر ساكن في صحاب بنادم ساكنين في ال premier وال deuxième وال troisième، الناس ساكنة في ال septième وال huitième. طمن تجيك الدوخ، كاين ascenseur طالعه في الدروج. انا عييت، كنت انا شي بطال في داكشي اللي تخيلت. طلع عندي شي فيترينا بحال ما هادي، مالها انا حاطه داكشي الورد هنايا والميداليات، ولكن ما بغاتش. الناس عندهم العافية في التلفاز، ولكن affaire زعما الناس هادو زعما كاين معاهم العلاقة، العلاقة ديال بصح. غير عايشين حنا مخبين راسنا عايش. اجي تشوف امي اجي. اخا البرزواجيه تعيش معاك اخا محمد. بغاتك شي خاص سيمو، كون كنت انت بغاتك تكون شي بطل كبير وتكحالة حتى ودير شي دار. جاب الله الخديمه هادي الله يسهل. والله الا بوك السينا عصام. ايوا السيمو. السيمو على ما كنظن انا درت معاك واحد يومين قبل باش تجي لعندي. وما نكذبش عليك، اما لقيت ما نلبس واحد الدري صاحبي هو اللي صوفاني. بلا ما نكذب عليك جيتك من الاخر. عجبتني صراحتك، وانا كيعجبوني الناس اللي عندهم مع المعقول و direct. انت المعقول راه هو اللي ما خلاناش نوليو ابطال. ما عرفتش ما نقول لك اختي، نجيك من الاخر. انا ولد الشعب، انت راك عارفه الوالدة حتى هي مسكينه بوفريه وقلبتنا عند خديمه هادي، الله يرحم لكم والدين. وقيلا كنتي قلتي لها بغيتي شي شيفور وشي garde corps ياك؟ اول حاجة كنبغيها هي المعقول وكل واحد direct، ولا كانوا فيك هاد جوج صيفات غتمشي معايا بعيد وغيكون على خاطرك. انا تهلاي فيا، انا الماكلة و l'entraînement انت راك عارف، انا اللي تقولها ليا نديرها. اسمع السيمو، بغيتك تخدم عندي شيفور وفي نفس الوقت ترد البال لاختي الصغيرة، تديها la fac وتجيبها ولاي بلاصة بغات، ولكن دبانه ما تزهقش لك. مع من كتوقف، مع من كتهضر، اشنو كدير. بغيتك تكون بحال خيالها، ضلها اللي ما يفوتهاش، وتجيب لي اخبارها كاملة اشنو كدير. تفاهمنا؟ هو غنولي فحال رشيد زعما انا نوصل الهضرة. اشرحي لي نفهم، فهمتيني، باش نجيك من الاخر انا. واخا عندي اختي صغيرة كتقرا في la fac، وانت عارف هاد الوقت ما بقاتش كتعجب. بغيت نعرفها مع من كتمشي، واش كدير، مع من كدوي. ساهله، غتجيب ليا كاع تحركاتها، في الاخر النهار فلانه فعلت تركت ودارت. اسمح لي واحد الدقيقة الله يحفظك. دابا انت هادشي الخدمة، دابا هاد الخدمة اللي كتقول لي وقيلا ماشي garde corps chauffeur، وقيلا ساعي البريد. سيمو كيبان لي انا وياك ما غنتفاهموش. وسمع لي. كيبان لي غتمحني معاك بزاف. لا. عرفتي اش غدير؟ الباب. دابا انا ما فياش هاد الخصايل هادو فهمتيني باش نجيك واش باغي تخدم من الاخر؟ باغي نخدم. غدير داكشي اللي قلت لك وغنتهلا فيك، سمعتي؟ غندير لك salaire زوين وماكلتك وشرابك، مرحبا ها انت الدار دارك. ولكن هادشي اللي قلت لك بقى بيني وبينك، الا مشيتي تخرجتيه لاختي ما غيعجبكش الحال السيمو. لا شوفي انا حتى حاجة ما كتدعقني، حتى حاجة ما كتخلعني. سول عليا امك بهيجه، راه هي اللي مربياني وكتعرفني مزيان اش كنسوى. هو سبحان الله ديما كنقول لك كتشبه الوالدة، والله ما نكذب عليك. وسبحان الله انت ما كتشبه ليها في والو. انا اختي اش غنقول لك، المشاكل وترك عارفه بنادم، والله ما نكذب عليك وحق الله. سيمو سمحي لي قلت لك واقيلا انا وياك ما غنتفاهموش. لا والله حتى غنتفاهموا، غنمشي انا وياك في الخط. اختي انت على راسي وعيني، واي حاجة تقولها ليا ولا شديت مو فرقع لي راسو ضربه. ما بغيناش هاد الخدمة، بغيتك تحضيها بلا ما تعيق. قولي لي كلبوسه امتى غنبداو؟ الا بغيتي حتى من دابا مرحبا. ما مشات عندك سيمانه غنجربك، عجبتيني غنحطك هنا. اختك شحال عندها من عام؟ اسمع غنقول لك اختي عليك بالتيقار صافي، غتخدم تقابلها ماشي تطمع فيها صافي. راه واقيلا ما كتعرفنيش السيمو واش كنسوى. هز لي الضحك شوية انت راك عارفه. وانا عز عليا المعقول. لا حفظك. خليك معقول حسن لك. لا حفظك. انا غنوض نجيب لك واحد l'avance، حلق ليا شوية على الحالة حيت اختي كتموت على البريستيج. والدار ماشي دارك، فيما خليتك نلقاك. صح. وبلان زعما بغيت ندير على هادشي باله تطريقه في زوايا، ولكن انا نخدم مع راجل، انا باغي نصوفي راسي وبزاف ديال الحوايج. ما انا جا الله خديمه ساهله ماهله مشات ماهله، بغات المعقول حنا مواليه. صافي كون هاني، اليوم ان شاء الله الامور غتكون عندك تكون مضبوطة. اش كديري هنا؟ الشيف جيب لك واحد الخبار مناضيه باقا بميكا ديال هذا هو الشيفور الجديد اللي خدم عند فاطمة الزهراء. لا خويا كنبغي. ويلا راه ديك التليفون، سير الله يرضي عليك. صافي الشيف غنعيط لك، يلا الله يعاونك. عفاك با كاسر، حتى هي خيتي كتضرب على شي ماركاش. با كاس مع راسو، خاصو يموت تا هو مسكين، dommage. شنو دابا هاد ال plan هذا مشى عنده ولا لا؟ هذا راه باين لي هذا كاع ما كيضحك، هذا كاع والله على هيبة عنده شي. شنو باغي ندير فلوس نصطم عليها. اش كدير تا تما؟ انا اجي لينا. السلام. شكون انت؟ واش هو السي حمزة ياك؟ هبط يدك. شكون قال لك سميتي انت؟ باش عرفتيني؟ السي حمزة ما نكذبش عليك، انا راه من قبيلة وانا طالق ودني وراه جيت نيشان انا قاصدك السي حمزة. انت دخلتي هنا المعلم باينة فيك انت غتكون طوال. السي حمزة غنجيك من الاخر، انا راه باغي نخدم معاك، فيما احتاجيتيني داير فحال الفاصل، فيما حطيتيني نداوي. واش بان لك الشيخ؟ صراحة ليك كنقلب كلشي كنعرف نديرو الشيخ، تعول عليا. وكتعرف تقتل؟ نقتل؟ واش كتعرف تقتل؟ هذا يكون باغي يعبر ليا الطونس شي شنو؟ كنعرف نقتل، نقتل علاش لا؟ انت راجل بغيتي تجربني الشيف ياك؟ ها؟ خفيف مع راسك، ماك ما كاين الصابون. انا جاي باغيك تقتل ليا هذا.